حديث أول مرة أسمع به. دائما نقول دخلت امرأة النار في هرة. قال الإمام أحمد حدثنا أبو معاوية حدثنا الأعمش عن سليمان بن ميسرة عن طارق بن شهاب يرفعه قال دخل رجل الجنة في ذباب ودخل رجل النار في ذباب. قال وكيف ذلك يا رسول الله؟ قال مر رجلان على قوم لهم صنم لا يجوزه أحد حتى يقرب له شيئا، فقالوا لأحدهما قرب، يعني اعطيش قربة لهذا الصنم، فقال ليس عندي شيء. قالوا قرب ولو ذبابا، أعطيه ولو دبانة، فقرب ذبابا يعني حاجة قليلة، فخلوا سبيله، خلوه يدوز، فدخل النار، يعني من مات دخل النار. وقالوا للآخر قرب، فقال ما كنت لأقرب شيئا من دون الله عز وجل، ولو ذباب ما نقربوش، فضربوا عنقه فدخل الجنة. شو سبحان الله. حتى قال أبو الوفاء بن عقيل احذره ولا تغتر به عن الله، فإنه قطع اليد في 3 دراهم وجلد الحد في مثل رأس الإبرة من الخمر، وقد دخلت امرأة النار في هرة واشتعلت الشملة نارا على من غلها وقد قتل شهيدا.